اليوم اريد اعرف عمتي تسوي سحوره لو لا. اقول لك عمه، عندي هاي مرت اخويا شالعه قلب اخويا، ما تسمع كلمة، وهسه هي زعلانة، يعني ما تعرفين وحده تسوي عمل شي. باعي، اذا محبة ورجوع اخذ عليه 500,000، واذا بس محبة اخذ 250، واخلي هاي مرت اخوك تمشي مثل 100 ساعة وتسمع كلام امك وش اسمه ورجلها. ايش دعوه 500,000؟ قابل ايش راح تسوين؟ لا، اصلا 500,000 قليله. راح اروح يم هذا ابو الاعشاب، راح يعطيني هاي الخرز، وراح يعطيني محبس، وراح يعطيني هاي شو اسمه الاعشاب، وافورها وابخر البيت. يعني 500,000 بس الك يعني قليله اصلا. ها، انتي مو تقولين اني ما اسوي سحوره وذبيها براسي، اني وخواتي سوينا سحوره. وثاني شي، مرت اخوي لا زعلانة ولا هاي، بس حبيت.